أين معز الأولياء ومضل الأعداء؟ أين جامع الكلمة على التقوى؟ أين باب الله الذي منه يؤتى؟ أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء؟ أين السبب المتصل بين الأرض والسماء؟ أين صاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى؟ أين مؤلف شمل الصلاح والرضا؟ أين الطالب بظهور الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ إن شاء الله نسمع نداه الشريف في مسجد الحرام ذات يومين. إنهم يرونه بعيدا ونراه إخواني قريبا.